السلام عليكم، معكم محمد جودمان، فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشرح لكم كيفاش تقادو AI model influencer. المهم هادو بعض ال AI girl. المهم اللي مقادينهم غير ناس بحالي وبحالك. وفي الفيديو ان شاء الله راه غنوريكم ال tools كيفاش تقادهم. ندخلو مثلا بحال هاد اتيانا، ما نعرف شنو سميتها. خصني ندخل انستغرام. المهم علينا، راه هادشي يطلع لكم هنايا، عندها 300، قلت تقريبا 400 K. هانت شو AI girl 400 K. وهذا فاش دخلت عنده قبيله، دخلت عنده ال page ديالو، شنو لقيتو تيدير؟ ولا تيدير اعلانات بهاد ال AI girl، يعني ولا تيدير ماركات عالميه تيدير لهم الاعلان. هذا شوف انت 500 K، هاكا 200 K، 200. اشوف بال AI صاحبي اش دايرين هاد AI girl، يعني شو ضاربين اكثر من 100 K متابع هادو. وشوف هادو اللي واضحين زعما، فهمتي، AI اللي واضحين تقريبا بحال هادي تتبان صراحة. انا اللي شفتي نقول AI، فهمتي، نعرفها AI. المهم الدراري، راه كاين بزاف tools تقادو بهم التصاور. انا في هاد الفيديو غنركز على جوج، نركز على Higgsfield و Arena AI. نبداو ب Higgsfield. المهم فاش تدخل ليها راه غيطلعوا لك تدخل ال compte ديالك بالايميل، صافي. مع une fois تدخل كتكليك على الايميل، تطلعوا لك اللعيبه، تقول لك اختار هذا. انا نختار هاد personal use، نختار بيك. حنا يلا بادين image generate، حنا قد تصاور هنا تختار، نديرو هنا انستغرام، صافي. نختارو هذا، ماشي مهم، ماشي هاد الاختيارات ماشي مهمة، يعني باش دوز المرحلة وصافي. انا تيقول لك خلص، ارجع اخويا ارجع. هنا راه تيعطيكم واحد 10 credit، هاد 10 credit اللي غنستغلوه. فاش غتكمل لينا راه غنقاد عاوتاني بجيماج جديد ونقاد تصاور. المهم فاش كتبي generate، تجي هنايا كتكليك هاد image، كتدخل هنا create image، ماشي صافي. المهم كتدخل هاد create image هنا، صافي. المهم هنا كتختار Nano Banana Pro، تيقد تصاور ناضيين. كتجي هنا ال size، كتختار احسن واحد هو 9.6، حيت التصويره هادي الا غتقاد مازال غتقاد عليها فيديوهات. المهم انا كنختار 2K باش تقاد qualité ناضيه. so دابا نيا شنو غيخصك؟ اول حاجه اللي تقدر دير هي انك تجيب، بلاش نرجع، هي انك تجيب شي تصويره ديال شي بنت من Pinterest وتقول ليه قاد ليا شي بنت تقريبا تتشبه ليها. انا ما عمرني استعملتها في Higgsfield، لكن حنتيستيوها قدامكم دابا. انا مجربها في Arena تقادهم مزيان، Higgsfield ما عمرني جربتها فيه، ولكن دابا حنا نتيستيو قدامكم. نرجع ل Pinterest، نديرو girls هكا، طلعوا لنا شي فتيات. المهم طلعنا هاد الفتيات كذا، حنا نبقاو نهبطو عجبنا شي بنت. المهم شي بنت شويه راه مغريه، نختارو هادي. المهم نتيستيو في هادي هنايا، نشد هاد التصويره غنتيليشارجيو، télécharger image، صافي تيليشارجات. غناخدو هاد ال image هكا غنحطوها هنا، غنديرو agree، صافي. المهم عند هنا شفت انا درت coller دابا بالغلط. دابا اش غنقولو لي؟ نقول لي create girl نقول ليه same a little like this girl style. المهم انت راه كاين بزاف د الكتبات تكتبها لي، انا المهم غنختصر في هادشي. ولا تقدر تستعمل شي AI بحال ChatGPT ولا شي حاجه، راه هو تقول ليه عطيني شي détail نقدر نغير في الملامح ديال البنت، هو يعطيك داك ال détail وانت غتجي غتدير لهم coller هنا وصافي. المهم حنا دابا نديرو generate، حنا دابا تنتيستيو، غنديرو generate. انا صراحه ما عمرني جربت، قلت لكم. جربت بالتصويره كان ندير عليها، المهم تيجينيرينا التصويره. شحال هما مشاو لنا جوج crédits، يقدنا التصويره وحده بحال اللي بنقادو جوج هاكا ولا 4 crédits. المهم راه تيجينيرين، حنا نتسناو نشوف هاد التصويره اللي غيقاد لينا كيف دايرة. المهم هاد ارينا تا هو غنوريه لكم دابا. المهم ناخد التصويره اللي تيليشارجينا هكا، نكوبيو نفس ال prompt اللي عطيت لها، نرجعو هكا. نسيت ما وريتكمش هاد. كان هنا في التحت فاش كتبي تجينيري التصويره كتختار هنا، كتختار generate image صافي، وكتكليك على هاد السهم هكا، هو تيجينيري لك جوج تصاورات. كتسنى شوية تيكمل. المهم نانو بانانا ما عرفت معاش عطلني. تيتعطل شوية مع واحد الانترنيت انا عندي تبارك الله خفيفة. اشوف جرينا انا بحالها يا نفس التصوير اللي تيليشارجيت من بينتريست هي اللي قادت لينا. دابا شنو ندير؟ نجيب واحد ال prompt كنت قلتو لهاد قبيلة، نرجعو هكا. علاش نجربو هذا دابا؟ المهم قلت لي I want to create a girl who look a bit like this girl. المهم قلت لي غتقاد لي التصويره تكون تتشبه شوية لهاد البنت هادي صافي. غندير generate هكا. انا صراحة قلت لكم اول مرة تنجرب هاد Higgsfield بتصويره. انا مولف تنعطيه تصويره وتنقول ليه قاد لي ال style ديالها، واش فهمتي؟ بعد قاد لي التصويره تنقول ليه حط ليا جالسة في شي جرده ولا المهم ولا جالسة في شي بيت هكا، على حسب ال position ديال الفيديو اللي غنكون انا باغي نقاد. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله راه غنوريكم. دابا في الفيديو غنوريكم غير باش تقادوا ال AI girl، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غنوريكم كيفاش تقادوا الفيديو ونديرو page ان شاء الله ونطلعوها قدامكم. المهم راه جاينا التصاور. المهم شي هذا راه عطيت شي مختلف. المهم عطاك هاد البنت هادي، هاد التصويره بحالها، وهاد البنت عطاها مختلفة. راه بامكاني نلقى شي حاجة احسن، راه غير مع الزربه وصافي. شوف هذا فين دانا قد بدل غير ال position. راه هادي اللقطة وقع لها Higgsfield ما كيقادش différent ديال التصويره، ولكن تيقاد لك تصاور واعرين اصاحبي. بحال التصويره هادي شوف qualité كي دايرة. غير هاد Higgsfield هادي راه ساهله، كاين بزاف بتحيد هاد العلامة هادي راه ساهله. راه كاينين site تحيدو هاد ال watermark، فهمتي؟ انت ساهله دير ريموف الواتر ماركت فور ايماج، انت صافي غيطلع لك هاد ال site هذا. اي site تحيد به راه ساهل، كاين بزاف د site تحيد. غنتيستيو دابا بلاتي، تيليشارجي التصوير هكا، save، download، طبعا شتيتها تهبطات هكا. خصنا ندير download من هنا. connexion ثقيلة صح. المهم حنا نتيستيو شي بنت اخر تاني بلاتي. شي بنت تبان ال face ديالو قدام، فهمتي؟ بحال ما هادي تقريبا. المهم نتوما شوفوا ال style اللي تيناسبكم د البنت هو اللي تقادو عليه، كل واحد الذوق ديالو وداكشي. المهم نديرو التصويره هكا، غنحطو هاد ال prompt اللي كنت درت قبل. دابا تيجينيري هنا. ماشي AI صح. بلا ما تدخل لا compte لا والو، هادو راه وشوف التصويرة كيف دايرة صح، والله الا qualité بالله. المهم تجي هنا التصويرة اللي تيليشارجي نحطوها هكا. صافي هنا تيجي باش ايديتيها. انا عمرني استخدمت هاد، ولكن راه تيكونوا بحال بحال هاد السيتات اللي تيحيدوا هاد اللعيبات من التصاور، هاد تيكونوا بحال بحال. تجي هنايا صافي تعلم عليها هكا، clique دخل ال compte ماشي مشكل، ماشي مشكل، حنا تنتيستيو دابا. ندخل ال compte ماشي مشكل. قالك خلص. صافي تتجينيرا ولا تخلص. المهم نتسناو شوية بما دارت اللعيبة هادي. شوف هذا هو درنا هاد البنت. المهم تقريبا التصويره الاولى راه تيديرها لك بحالها، ولكن التصويره الثانية راه تيجيني لك شي حاجة مختلفة. ولكن شوف من احسن الطرق صراحة هي ChatGPT، تقول ليه prompt غير نشوفو لعيب بلاتي. المهم نديرو هادي، لا التصوير كبير شوية يبقى تعطل في ال téléchargement، تقريبا عندها واحد ال connexion ثقيل. prompt غير ولا هكاك بلاش بلاش. نقول لك give me a prompt المهم دابا هو عطانا واحد ال prompt. المهم نتسناو صافي، غندير ليه copier هكا، نرجع لهاد field، غنحيدو هادي، نحيد هاد التصويره هاد اللي هنا، وغنحطو هاد ال prompt اللي عطانا. نشوف هاد البنت اللي قادنا كيف راه دايرة. وندير جوج تصاور، غير حيد ليا جوج crédits غير باش تشوف هاد التصويرات كيف غادي يجيونا. المهم غندير generate. المهم شتي ها هي ديك اللعيبة راه حيدها، ديك اللي كانت هنا هو حيدها. ايوا صافي، ومن هنا راه صافي دير save image تيليشارجيها الا بغيتيها. المهم هو تيجينيري هنا جوج تصاورات ديالنا، غنشوف كيفاش غيقادني هاد العجب. المهم شوفها انت 165K، كاع مش نقعدو للفوق هكا. اشوف هادي راه 2 المليون اصاحبي، هاي 2 المليون هاي مدرحة قداش بينا AI. هادشي يضربو الناس فلوس من هادشي، راه خاص غير تقاد شي تصويرة تكون مزيانة وراك ومن تما راك ناضي. اشوف كل واحد واش تيقاد، كل واحد واش تيدير. المهم هو قدنا التصاوير هادي راه تقريبا تتشبه ليها. انت تقولها واقعية. شتي دابا على حسب ال prompt اللي غتعطيه، واش فهمتي؟ حنا نعطيو شي prompt اخر، نقول ليه Moroccan، نقول ليه Moroccan girl prompt. نجرب نشوف كيفاش هاد Higgsfield تيتخيل المروكيات دايرات. المهم غادي نعطيك AI girl prompt مغربي North African beauty. المهم هو تيجي هاد ال prompt، حنا غنديرو ليه هكا، هذا غنحيدوه. صافي، غنرجعو بلاصت و générer لينا التصوير. اش عطل تاني؟ عندي واحد الانترنت، الله غالب. نشوف هذا واش غيجري لنا شي لعيبه. انت غنعطيو ليه هذا. صراحة ما تنستعملش باش يجيني تصاور، زعما غير باش يدير شي swap في فيس وصافي، فهمتي؟ كاين واحد plan تصيفط ليه جوج تصاور، بحال دابا فاش غتقاد ال AI girl ديالك مثلا، قادين هادي، ناخد التصويره هادي، زعما التصويره ديال ال AI girl ديالك، وناخد التصويره الحقيقيه، وكتقول كتمشي ChatGPT تقول لي عطيني prompt باش نقدر ندير شي swap face، يعني باش نغير الوجه ديال هادي لهادي في نفس الوضعية وصافي. كتحط لي تصاور، تحط لي داك ال prompt وتتوراك هاد اللعيبة ديال ال génération وصافي. راه تيقاد لك، كتولي ديك البنت في داك الوضعيه، يعني شي بنت في terrain ديال الكره. انت كاع باش قاد تصويرتك، يعني باش تمشي terrain ديال الكره، دير نفس ال plan. نشوف كيفاش قاد لينا هادي. ما مغربية هادي، هادي مغربيه. جي شوف دابا خويا، هادي تقول AI، هادي خويا تقول AI. هاد البنت هادي دابا هادي باينة AI اصاحبي. والله يا خويا لا عقوا بها بالله، هادي ما بين AI. هذا شو الديتاي، فهمتي؟ داكشي perfect اصاحبي. هاي هاي قال لك خلص. اش باقي عندي من كريدي؟ نقصو حيد. نشوف هاد هاكسفيلد تو كيفاش. انا بنشوف غير هاد هاكسفيلد كيفاش تتخيل المغربية ديرات. المهم بعد هاد ال site هاد اريني، هاد راه مزيان، قاد لينا التصويره هادي خويا. هادي راه انا نقدر نخدم بهاد التصويره هادي كاع. واش بان لكم؟ المهم الا بغيتو هاد التصويره هادي هي تكون ال AI model ديالي، الا بغيتوها قولها لي في كومونتيرات، تولي هادي ال AI، هادي ال AI model ديالي، وهي اللي نقادو فيها الفيديو الجاي ونكريو بها page انستغرام وفيسبوك، المهم تيك توك، نكريو بها سميتو ونقاد فيها فيديو وننشرو، ونلوح لكم عاوتاني فيديو اخر في اليوتيوب، ونشوفو المشاهدات اللي غيجيوني وال result وداكشي. المهم داكشي كامل نبارطاجي معاكم. المهم الا كان شي واحد مهتم راه في ال commentaire يكتب لنا في ال commentaire. كاين بزاف، خاصة هادي مشهورة هادي، بلاتي هادي، هذا من اول الوحدين، هادي من اول الوحدين اللي بداو في هاد ال AI girl، وهي هاد ايتانا لوبيس. المهم الدراري هذا هو انستا ديالي، فهمتي؟ الا كان شي سؤال، شي حاجه، شي واحد بيسول، راه هذا هو انستا ديالي. المهم الا شي واحد عنده شي سؤال، شي حاجه، راه يصيفط لي message في انستغرام، راه تنجاوب كلشي، حيت اصلا انا مشهور. دابا ندخلو غير نشوفو غير ال profil ديال ديك البنت. قال هو هذا، ما عرفتش هذا، بلاتي. لا لا، ما دايرش التسمية هذيك جاي. هي المهم ها اللي قلت لكم، هانتو 392 K، غير باش يقاد دار داكشي، باش يقاد ال AI ديالو ديك اللعيبات. المهم هاد اللعيبة اللي قلت لكم هي هادي. بلاتي، هادشي قال لي خاصك تدخل ال compte. المهم اللي بغيت تشيكي ال compte ديالها راه هو هاد فيت ايتيانا، ادخل راه غتلقى راه دايرة داير اعلان لهاد اللبس هذا، دايرة معاهم شركة دايرة معاه اعلان باش تبارطاجيهم هاد اللبس ديالو. المهم علينا حنا نرجع لنانو بنانا. اشوف يا صاحبي، تضرب لك على ال détail يا صاحبي. دابا خويا هادي قول لي هادي AI، هادي قول لي AI، هادي بزاف اصاحبي، بزاف والله حتى بزاف. والله هادي ما نقول انا AI. هاد ال AI غيخرج لنا على الوقت. المهم الدراري، شوف هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. والمهم الا بغيتو نكملوا بهاد الفاتة هادي نقادو بها فيديو في الفيديو الجاي، نوريكم كيفاش تكريو فيديوهات. المهم الا بغيتو راه كتبوا لي في ال commentaire، وان شاء الله راه نقادو فيديو نبداو شي compte من ال zéro. المهم يلا بسلام عليكم، تنتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.